اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات توب 10 ويكلي ترندز. في سلسله الفيديوهات دي بنتكلم على اعلى 10 نيشات ممكن تصمم عليهم الاسبوع ده. النهارده 18/7/2021 واتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت وبالأخص في البرنت أون ديماند أو الطباعة عند الطلب. زي ما تعودنا في سلسلة حلقات توب 10 ويكلي ترند، أنا عليا أعمل الريسيرش على النيشات اللي عليها منافسة قليلة واللي أنت ممكن تحقق منها أرباح، وأنت عليك تعمل الريسيرش على التريد مارك والكوبي رايت وتبتدي تصميم. أتمنى بقى من ربنا إنك تكون جهزت نفسك كده نفسيا ومعنويا، لأن إحنا خلاص دخلنا على الكيو 4 او الربع الاخير من السنه، وهتبتدي المنافسه تكون شديده والمبيعات برضه هتكون شديده على كل النيشات، سواء كانت ترندنج نيشز او ايفر جرين نيشز او حتى نيشات المناسبات. ومن غير ما اطول عليك يلا بينا. اول نيش معانا النهارده وهو الدوج اون سيرف بورد. طبعا بما اننا في فصل الصيف فالناس بتروح الشواطئ. كلمه سيرف بورد اللي هي لوحه تزلج على الميه اللي انت شايفها ديت. كل اللي انت محتاجه انك تجيب صوره كلب او عنصر شكل كلب يعني، وممكن تقوم ملبسه نظاره بتاعت الميه وتحطه على السيرف بورد او لوحه تزلج على الميه وتخليه بالمنظر اللي انت شايفه قدامك دوت. الافكار كتير، ممكن بس تستكتفي بصوره زي ديت، او ممكن ان انت تكتب تحتها مثلا دوج اون بورد، او تكتب اي حاجه لها علاقه بالسمر او بفصل الصيف والسمر اكتيفيتيز، مثلا سمر فايبس. ممكن تكتب حاجات كتيره جدا او تتعامل مع الديزاين بشكل حلو بحيث ان هو يظهر ويبقى له علاقه دايركتلي بالنيش. تاني نيش معانا النهارده وهو armed with knowledge، يعني مسلح بالمعرفه. طبعا النيش اللي هو علاقه بان انت بتقرا او بتذاكر علشان مستقبلك، فطبعا لازم تبقى العناصر او التصميم في نفس الاتجاه او في نفس الناحيه. واحد ماسك كتاب مثلا وبيقرا كتاب، حاجه زي كده armed with knowledge. الصوره طبعا معموله باحترافيه شديده، فطبعا تبقى صوره حلوه ومطلوبه جدا، بس لو هو كان غير الخط وكتبه بشكل احسن كان هيبقى شكلها احسن بكتير. ممكن تكتفي بتكست بيز ديزاين، حاجه زي كده مفيش فيها مشاكل، بس ابعد كل البعد عن تكرار العناصر بالمنظر اللي انت شايفه دوت. حتى لو انت دافع سبسكريبشن او دافع فلوس لموقع علشان يديك عناصر تستخدمها في التصميم او في البرنت اون ديماند بالمنظر دوت، انت كده العنصر ده اتحرق اصلا ومحدش هيشتريه او محدش هيدفع فلوس على عنصر متكرر ومنتشر على الموقع بالمنظر دوت، لان دلوقتي ما بقاش سبيشال او ما بقاش حاجه مميزه الزبون او العميل يشتريها منك. بالتالي محدش هيشتري حاجه زي كده حتى لو انت غيرت الكالر. ولو ان لو كل واحد فيهم حط خلفيه مختلفه عن الثاني، كتب بتكست مختلف عن الثاني، كان يبقى شكلها احسن. وعلشان كده انا دايما بنصح ان انت تعدل على التصميم بتاعك، حتى لو نزلت حاجه عليك فيها كوبي رايت وان انت تشتغل بيها ومفيش فيها اي مشاكل، عدل عليها علشان تبقى مميز وسط الناس وفي المواقع اللي زي ريد بابل، سبريتشر، تي بابليك او اي موقع تاني. النيش الثالث معانا النهارده وهو مستر افوكادو، عليه 259 ريزلت. فطبعا دي فرصه كويسه جدا انك تيجي وتبتدي تنافس في نيش زي دوت. كل اللي انت محتاجه صوره لافوكادو، ممكن تكتب تحتها مستر افوكادو ومفيش فيها اي مشاكل. النيش اللي زي دوت ممكن تستعمله في الستيكرز، وممكن تستغل الوضع في ان انت تعمل ستيكر باك، تعمل مثلا اكتر من صوره للستيكر. بس حاول ان انت مثلا تعمل حاجه شكلها كويس، حاجه زي دي كده شكلها كويس جدا، حاجه زي دي شكلها كويس جدا. المهم تركز على الستيكرز وتركز على الكلاسيك تي شيرتس بالاخص، لان هما الاثنين دول اللي هيبيعوا في نيش زي دوت. لو انت عملت ماسك بالمنظر دوت مفيش فيها اي مشاكل، بس حاول برضو انك تركز على الستيكر او تظهر الديزاين بتاعك على صوره ستيكر او على صوره كلاسيك تي شيرت، وان شاء الله تبيع فيه وتحقق مبيعات كويسه عليه. النيش الرابع معانا النهارده وهو ميديتيتنج سكيلتنج، يعني هيكل عظمي بيتامل. طبعا نيش زي دوت عليه 563 ريزلت. دي فرصه كويسه ورائعه جدا جدا انك تيجي تنافس فيه لاكتر من سبب. مبدئيا النيش ده بيدمج بين اكتر من نيش. اول حاجه النيش بتاع السكيلتين او الهيكل العظمي، ده طبعا ده نيش كبير جدا. تاني نيش هو نيش الميديتيتنج او التامل، ده نيش كبير جدا جدا. تالت نيش وهو نيش الهالوين، وطبعا بما اننا داخلين على الهالوين ان شاء الله في اكتوبر، في اخر اكتوبر، فهيبقى فرصه كويسه انك تبتدي تستثمر فيه من دلوقتي.
رابع نيش كمان وهو اليوجا، ممكن المديتيشن يكون بارت او جزء من اليوجا، فبقى انت كده دخلت في 4 نيشات او اكتر من نيشين في نفس النيش وبنفس التصميم. فطبعا دي فرصه كويسه جدا جدا انك تيجي وتنافس عليه. ويا ريت يا ريت لو انت لقيت عناصر زي ديت ما تاخدهاش تنزلها على طول على الموقع عشان ما تبقاش متشابه مع حد، او تعمل مثلا صوره هيكل جمجمه او حاجه بالمنظر ده وتنزلها. لا، هي المطلوب الصوره دي إن الايكون دي تاخدها بقى وتحطها على خلفيه، تكتب ناماستي على ان انت مثلا في اليوجا، تعمل مثلا حاجه كده لها علاقه بالهالوين، ناماستي ويتشز، تعمل اي حاجه لها علاقه بالهالوين، ويبقى انت كده عملت النيش بتاعك. حاجه زي كده برضو هيكل عظمي جواه ورود، فرصه كويسه جدا انك تيجي تحمل عليه حاجه زي كده. حاطط هيدسيت، ممكن بقى تدمج المديتيشن سكيلتنج مع اكتر من نيش، الميوزك، الهالوين، اليوجا، حاجات كتيره جدا جدا، وفرصه رائعه عليك انك تيجي تستثمر وقتك ومجهودك في نيش زي ده. النيش الخامس معانا النهارده وهو سيفز ذا ماناتيز. الماناتيز ده اللي هو كلب البحر او الفقمه، طبعا اللي هو شيء الحيوان اللي انت شايفه قدامك دوت. بما انه حيوان يعني دخل في مرحله ان هو خلاص على وشك الانقراض، فالناس بتعمل بقى حملات سيف ذا ماناتيز والحاجات اللي انت شايفه قدامك ديت. هات عنصر شكله كويس بالمنظر اللي انت شايفه دوت واكتب عليه ماناتيز لايفز ماتر، سيف ذا ماناتيز. عندك هنا سيف ذا ماناتيز. الحاجات دي كلها افكار كتيره جدا جدا، والميزه انه نيش عليه ريزلتات قليله جدا، وفي نفس الوقت مفيش ناس كتير دخلوا عملوا تصاميم عليه، فدي فرصه كويسه جدا انك تيجي تشتغل عليه. والافكار فيه هنا رائعه، حاجه زي دي شكلها كويس جدا وتشتغل على تي شيرت وستيكر وحتى على الطاقيه او الهات. افكار كتيره جدا، حاول انت بس تيجي تدور في نيش زي دوت وتستعمل حاجات ما عليهاش كوبي رايت او تريد مارك، وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. النيش السادس معانا النهارده وهو faith is greater than fear. طبعا الفيث اللي هو ايمان اقوى من الخوف. طبعا لو انت عندك هدف وبس خايف انك تمشي فيه، فالايمان بهدفك ان انت توصل له وتحققه وان شاء الله هو اللي بيديك القوه او الطاقه ان انت تستمر فيه حتى لو انت خايف. وده الهدف من النيش كله، ان هو يشجعك على ان انت تعمل حاجه ويموتيفيت يو ان انت توصل لهدفك او تحقق احلامك يعني ان شاء الله. ممكن تعمل بقى نفس السيستم اللي الناس مستعملاه اللي هو علامه الاكبر من في الرياضه يعني زمان ايام المدرسه، او ممكن تكتبها على طول كده تكست بيز ديزاين بخط شكله رائع زي اللي انت شايفه قدامك ده، faith is greater than fear، او مثلا faith over fear برضو يمشي برضو معاك في نفس النيش faith over fear. المهم تطلع بفكره كويسه وتطبق التكست بيز ديزاين ده بشكل كويس، وتحط شويه ornaments او زينه على التكست بحيث يبقى ظاهر قدام الناس او الناس تاخد بالها منه، وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. النيش السابع معانا النهارده وهو in September we wear gold. طبعا شهر سبتمبر هيجي كمان 15 يوم، والنيش ده هيبقى ترند تقريبا طول الشهر، فانا حبيت اقوله قبليها بفتره علشان ان انت تبتدي تشتغل عليه وترفع تصاميمك وتاخد رانك في العالي، وبالذات انه عليه 110 ريزلت، فده عدد قليل جدا، فهترانك في الصفحه الاولانيه من اول تصميم. طبعا المطلوب منك في نيش زي دوت او فكره النيش دوت ان هو عباره عن حمله للتوعيه ضد مرض السرطان للاطفال، فطبعا يعني ربنا يحفظنا ويحفظكم. اللي مطلوب منك هنا وهي علامه الرينبو ديت اللي هي علامه السبورت الجولد، وهتلاقيها متكرره هنا في اكتر من مجال والناس مطبقينها باكتر من كلر. تقدر تحطها بس تخلي اللون الاساسي هنا هو الجولد او الذهبي يعني، وتكتب ان سبتمبر وي وير جولد كنوع من انواع السبورت او الدعم المعنوي للناس اللي بتواجه المرض دوت. والطريقه الثانيه اللي هو ديت مثلا تكتب فايت كانسر وتحط الريبن او الشريطه الصفراء، او ممكن تعمل فايت تشايلد هود كانسر وتحط برضو الشريطه الصفراء اللي معموله اللي هي علامه اكس ديت، دي علامه للتوعيه ضد مرض السرطان، وبتتغير لونها مع لون البيربس او لون الهدف اللي هي بتفايته او اللي هي بتدعمه. الثلاث نيشات اللي جايين ان شاء الله هيكونوا ايفر جرين نيش مش ترندنج نيش، يعني تقدر تستثمر فيهم ويبيعوا معاك طول السنه. النيش الثامن معانا النهارده وهو باندا وركن اوت، يعني حيوان الباندا او دب الباندا بيتمرن، وده طبعا ايفر جرين نيش وبيدمج بين نيشان كبار جدا وهو الباندا والوركن اوت او نيش التمرين او اللي هو الجيم يعني. فطبعا عليه 60 ريزلت او 60 نتيجه، دي فرصه كويسه جدا، ده معناه ان تقريبا ما فيش حد اشتغل على النيش دوت، فدي فرصه كويسه انك ترانك في اول صفحه في التصميم او في النيش وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. بس كل المطلوب منك انك تجيب عنصر او element لصوره لباندا بيتمرن او بيشيل حديد زي ديت، حاجه زي كده برده بتبقى كويسه، حاجه زي ديت. المهم حاجه زي دي برده بيبقى شكلها كويس جدا وبالذات على الستيكرز. المهم انك تطلع بفكره كويسه على نيش زي دوت وتحط وقت ومجهود فيه وان شاء الله تحقق مبيعات عليه.
النيش التاسع معانا النهارده وهو كات ووترنج بلانت، يعني قطه بتروي او بتحط ميه على زرعه. طبعا الفكره في النيش كله انك تجيب صوره قطه وبتعمل بتروي الزرعه او حاجه زي كده، مثلا قطه واقفه جنب الزرعه مثلا وفيها ميه، او حطها مثلا في بتاعه الميه بتاعتها، يعني حاجه زي كده برده شكلها كويس. حاجه زي كده تخلي مثلا قطه جوه الزرعه وتربطهم ببعض مفيش فيها مشاكل. حاجه زي دي برده كويسه، حاجه زي دي ممكن تبقى تمشي. حاجه زي دي طبعا يعني حاجه ابداعيه جدا ومستواها او المستوى بتاع التصميم بتاعها عالي جدا جدا. حاجه زي دي برده ممكن تمشي. المهم انك توصل بالفكره ان قطه ماسكه اللي هي بتاعت اللي بتروي الزرع وبتحط على الزرع ميه، ويبقى انت كده خلصت التصميم بتاعك. ده طبعا ايفر جرين نيش ويحتاج منك شويه وقت ومجهود في الاول، بس صدقني دي فرصه ذهبيه انك تبتدي تشتغل عليه لانه مطلوب طول السنه. النيش العاشر معانا النهارده هو Just a Girl Who Loves Manatees. طبعا مانيتيز لسه متكلمين عليها من 3 4 نيشات، وهو حيوان الفقمه او كلب البحر. وطبعا انا جات لي الفكره من النيش اللي فات Just a Girl Who Loves Manatees. النيش اللي فيه Just a Girl Who Loves دوت يعتبر Evergreen نيش، وبعديه بقى اي حاجه هي اللي بتقوم النيش معاك. طبعا الفكره زي ديت او نيش زي ده عليه 57 ريزلت، فطبعا فرصه كويسه جدا. ومن رايي الشخصي في النيش ده او على موقع ريد بابل اكتر نيشات ابداعيه هو اول صفين في النيش ده فيها ان حركات ابداعيه كتيره جدا في التصميم. الاورنمنتس مع الالوان والاختيار اللي هي الزينه اللي حوالين المين او العنصر الاساسي اللي هو شكل الفقمه، هو دوت اللي بيفرق معاك. واختيارك للكالرز وكمان الفونت او الالوان والحركات دي كلها هي اللي بتفرق من مصمم للتاني. فاتمنى انك تيجي تتعلم من الناس دي وتعمل تصميم في نفس الستايل دوت، وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. وبكده خلصت كل النيشات النهارده. هسيبهم لك هنا على الشاشه بحيث تاخد سكرين شوت او تسجلهم عندك وتشتغل عليهم طول الاسبوع. لو استفدت حاجه من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات توب 10 ترندنج نيشز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان ده فعلا بيدعمني اكمل شرح. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده او في الحلقات اللي فاتت او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.